سيادة النايب اللي الناس كلها بتحلم بحياته يعامل ولده بالقسوة دي؟ في جنون ابويا ما اسمهاش قسوة. طول ما انت بتسمع كلامه وبتنفذ اوامره يرفعك فوق في السماء، انما يوم ما تغلط يخسف بيك الارض مهما كنت قريب منه. ايوه بس انت ما عملتش عيبة، انت حبيت، شفت واحدة وقلبك اتعلق بيها. مش عند جعفر العرباوي. ابويا شايفني الراجل اللي هيشيل المملكة دي من بعده، والراجل ده لازم ما يكونش جواه اي نقطة ضعف. يمكن يكون عنده حق يا شفيق، هو اكتر واحد شايف صح. لا لكن ايه؟ الحب يا شفيق هو اللي بيدي امل في الحياة، هو اللي بيدي معنى لبكرة. كلامك عجيب، كأني بسمع واحد الحب ده. انا ما عارفش انا قلت كده ليه، بس هو ده اللي انا حاسس بيه يا شفيق. احساسك صادق، كأنك واجع في قصة وعرة. انا جايز كان زمان يا شفيق، جايز سايب اثر، بس لا. ومالك خايف كده ليه؟ كونك حبيت ده معناه ان جواك قلب، ودي نظرة العالم للحب. لكن هنا في سراية العرباوي فيها اللي مترصد له، لو شم ريحته يخلص عليه. مش فاهم قصدك ايه؟ كل إنسان جربت منه وحبيته انتهى نهاية وعرة قوي. عشان كده بقيت أخاف أجرب من أي حد لحسن. سكت ليه؟ كمل. الناس كلها بتحسدنا على اللي احنا فيه، مش عارفين اننا عايشين جوا سجن كبير تجاليده هي السلاسل اللي بتجيدنا. يا ابو الدنيا دي صعبة قوي. انت طيب جوا يا مصطفى. امبارح وانت بتمسح لي دمي شفت في عينيك نظرة غير نظرة كل الناس اللي حواليا، عشان كده خفت عليك. خفت عليا انا؟ لما لقيت نفسي بفتح لك قلبي وبقول لك على كل اللي جوايا خفت. ليه بتقول كده؟ انا قلت لك انا مكتوب عليا الوحدة طول عمري، مكانش لازم اغلط واذي الناس اللي بحبهم. انت ما غلطتش، ده ابسط حاجة ليك. لا غلطت، ويا ريتني انا اللي بدفع الثمن. هنادي رميتها في النار بيدي، وكل ده عشان صدقتني. ايوه بس ده ظلم يا شفيق، ظلم. انا لازم اقول للكبير. اياك يا مصطفى، اياك تفتح خشمك ولا تقول له اي كلمه من الكلام اللي ضرب هنا دلوقتي. اسمع كلامي يا واد عمي، ما تاذيش نفسك بسببي.